يا ماما، هي رجلك متعورة ولا ايه؟ لا رجلي مش متعورة ولا حاجة. تعالي علشان تاكلي البيتزا اللي انا عملتها لك انت واختك. الله، شكلها حلوة قوي. انا هروح انادي رؤى. ايه ده يا عبير؟ مالها رجلك؟ الرجل كويسة يا عمر، بس بقولك ايه، انا عايزة اكل لحمة يا عمر. لحمة؟ طيب يا عبير، ما انتي واكلة لحمة امبارح. لا، انا طالبة معايا قوي اكل لحمة، نفسي في اي لحمة اي لحمة. طيب يا عبير، حسب انتي هتاكليني ولا ايه؟ لا، روح هاتلي لحمة يا عمر. حاضر يا عبير، هروح اجيب لك كيلو لحمة وارجع على طول. ايه ده؟ مين اللي فتح الباب كده؟ الحق يا عمر، الحمد لله ان انا لحقتك. انت كنت خارج ولا ايه؟ ايوه يا احمد، اللي دخلك علينا كده خير في ايه؟ كنت رايح اشتري كيلو لحمه لعبير مراتي. يا لهوي، انت ما تعرفش اللي حصل ولا ايه؟ اوعى تخرج بره بيتك ابدا، ده الدنيا مقلوبه بره. يا خبر، الدنيا مقلوبه ليه؟ في ايه؟ تعالى اقف في البلكونه وانت تعرف في ايه. طيب تعالى، اهم حاجه اقفل الباب علينا كويس قوي. تعالى نقفل الباب لحسن يدخل علينا. هو ايه ده اللي يدخل علينا؟ انت خوفتني يا احمد. اقفل بس معايا الباب. زق يا عمر معايا، زق الكنبه دي، خلينا نقفل الباب، اصله قوي جدا. هو ايه اللي قوي بس يا احمد؟ انا مش فاهم حاجه. زق بس معايا يا عمر. اديني بزق اهو. زق اجمد يا عمر، اجمد. اديني بزق اهو يا احمد، بس فهمني في ايه. تعال هنطلع البلكونه واوريك، بس اهم حاجه في حد من عيالك او مراتك خرج بره النهارده؟ ايوه، عبير مراتي خرجت النهارده. يا نهار ابيض، طب وريها لي بسرعه. مدام عبير. نعم. ايه التعويره اللي في رجلك دي يا مدام عبير؟ انا عايزه لحمه، عايزه اكل لحمه، هاتولي لحمه، انا محتاجه اكل لحمه. اوبا، يبقى كده مدام عبير اتصابت بايه؟ انا مش فاهم حاجه. اجري هاتلي حبل بسرعه، لازم نربطها. تربط مين؟ انا مش هخليك تربط مراتي، لو مش ربطناها هتعدينا. انا مش فاهم اي حاجه. اجري هاتلي حبل بسرعه، وهاتلي اي قفص ولا حاجه علشان نحبسها. لازم نحمي نفسنا بسرعه يا عمر. انا مش هخليك تعمل كده في عبير. امشي اطلع بره بيتي. انت اصلا جاي هنا ليه؟ انا اصلا خايف منك من الاول. لا، اوعى تعمل كده. عبير، انت مالك يا عبير؟ بتقربي من الاستاذ احمد كده ليه؟ عبير، انت بتعملي ايه يا عبير؟ حاسب يا استاذ احمد، هي عبير هتعضك ولا ايه؟ فعلا عضتني. اجري يا عمر، اجري زي ما قلت لك. عبير مراتك اتعضت هي كمان، وهتعض اي حد تاني. اجري بسرعه، هات الحبل اللي قلت لك عليه. مش لاقي حبل ينفع الشبكه دي؟ ايوه ينفع. يلا امسكها معايا بسرعه، خلينا نحطها جوه الشبكه. حرام عليكم، سيبوني، انا عملت ايه؟ اخص عليك يا عمر، كده تعمل فيا كده؟ هاتلي لحمه يا عمر، عايزه لحمه. يا عبير احكي لي يا عبير، في حاجه عضتك النهارده؟ انا عايزه لحمه، هاتلي لحمه. ما تخافش يا عمر، عبير هتكون كويسه. تعالى معايا على البلكونه وانا هفهمك كل حاجه. ماشي، تعالى وريني كده يا احمد. خليني بس احط عبير كده في القفص علشان هي هتكون قويه جدا وممكن تقطع الحبل. طيب ماشي، تعالى. بابا، هو ايه الصوت الغريب اللي بره ده يا بابا؟ ايه يا بابا الصوت ده؟ انا خايفه قوي. بقول لكم ايه يا بنات، اوعوا تطلعوا من الاوضه، خليكوا جوه الاوضه، اوعوا تطلعوا منها ابدا مهما حصل. اسمعوا كلام عمكم احمد يا بنات. طيب ماما فين يا بابا؟ فين ماما يا بابا؟ احنا خايفين. ما تخافوش، كل الامور تحت السيطره لحد دلوقتي. اوعوا تيجوا ورانا على البلكونه يا بنات. تعالى يا احمد كده، فهمني في ايه. وسعي كده يا جنة، تعالى ورايا يا عمر. يا نهار ابيض، ايه الحيوانات دي كلها؟ ده حيوانات متوحشه. ايوه، الحيوانات دي هجمت علينا من الغابه وهتاكل اي حد يا عمر. وبعدين هم واقفين تحت بيتي انا ليه؟ شكلهم كده عضوا عبير مراتي. ايوه، عضوا ناس كتير جدا. اي حد كان في الشارع اتعضى على طول، وهم واقفين زي ما انت شايف كده، وفي قدهم 20 مره ومليين البلد. طيب والعمل هنعمل ايه؟ انا لازم اروح المستشفى باقصى سرعه، انا لازم اعالج عبير باقصى سرعه. مش عارفين حل لحد دلوقتي، مش حد قادر يخلص على الحيوانات دي ابدا. انا هتصرف، انا عندي فكره حلوه قوي. اوعى تعمل تصرف طائش، انت ممكن تأذي نفسك وتأذي عيالك. خليك مستخبي في بيتك زي ما كل الناس مستخبية، وسيب الحكومة تتصرف. انا لازم انقذ عبير، لازم عبير تاخد المصل ضد العضة اللي هي اتعضتها يا احمد. طيب معلش، اصبر بس انت شوية، ما هي عبير كمان عضتني وانا هصبر. لا، انا عندي فكرة كويسة جدا وهقدر انقذ بيها كل المدينة.
الله، ايه ده يا عمر؟ زي ما انت شايف كده ليمون. وهتعمل ايه بالليمون؟ هحط الليمون ده وهحط عليه كده شوية مكونات وهرميها فوق الحيوانات، والحيوانات اكيد اول ما هتدوق طعم الليمون هتطلع تجري. طيب بقولك ايه، افرض الفكرة دي مش نجحت، انا مش هخسر حاجة. انا عارف ان الليمون طعمه حامض جدا ومحدش بيحب طعمه. هجرب اعصره كده فوق الحيوانات وان شاء الله باذن الله هيهربوا من جنب البيت، وهاخد مراتي واروح اكشف عليها. ماشي يا عمر، جرب كده. تمام، انا كده عملت خلطة، حطيت ليمون على شوية مكونات كده هتخلي الحيوانات تجري. هرمي منها عليهم دلوقتي بإذن الله وهيطلعوا يجري هم الكل بإذن الله. الخطة بتاعتي تنجح. بسم الله بسم الله. الحق يا احمد، الحيوانات بدأت تتحرك وتجري بعيد. ايوه فعلا، ازاي كده؟ يا عمر انت ذكي جدا يا صاحبي. الحيوانات فعلا بدأت تتحرك وتمشي بعيد عن بيتك. الحمد لله يا رب. دول شكلهم كده بيكرهوا طعم الليمون جدا يا احمد. فعلا حتى الاسد طلع يجري. ايه ده انت كده انقذت العالم. ده كده كل العلماء هيعملوا زيك يا عمر. يا سلام، الحمد لله قدرنا نرجع تاني نخرج في الشارع. اخد بقى عبير مراتي واروح اعالجها، واخدك انت كمان يا صديقي. شكرا ليك يا عمر. عفوا، لازم الانسان يفكر علشان يقدر ينقذ نفسه في المواقف الصعبة. فعلا بجد انت انسان شاطر جدا. الحق، باز يطير جاي وراك اهو، شكله كده هيقدم لنا مساعدة. ازيك يا باز يطير؟ الحمد لله. في حد فيكم محتاج يتنقل للمستشفى؟ ايوه يا باز يطير، عبير مراتي هدخل اجيبها لك حالا، وكمان الاستاذ احمد. الاتنين دول اتعضوا. طيب بسرعة، لأن في كمية مصابين كتير جدا، وكمان في واحد قدر ينقذ العالم من الحيوانات. الحيوانات كلها هربت ومشيت بعيد. انا يا باز يطير، انا خوفتهم بالليمون. عملت خلطة من الليمون تقريبا كده الحيوانات كرهت ريحتها ومشيوا بعيد. شاطر يا أستاذ عمر، أكيد هنقدم لك مكافأة كبيرة. روح دلوقتي هات لي مدام عبير علشان أوديها للمستشفى بسرعة، مفيش وقت. حاضر، مع ألف سلامة يا باز يطير، خد بالك منهم. مع السلامة يا عمر، ادعي لي أرجع بالسلامة. مع السلامة يا عمر. ياه، الحمد لله. في ضابط جاي هناك اهو، وفي كمان عربية جاية علشان تنقل الحيوانات لجنينة الحيوانات. بابا حبيب قلبي، انت بطل يا بابا. فعلا يا بابا انت بطل، وكمان الناس بتوع التلفزيون هيجوا علشان يصوروا معاك ويعرفوا انت ازاي عرفت تمشي الحيوانات من تحت بيتنا. انا يا بنات شغلت دماغي وحاولت ان انا اساعد الناس اللي بحبهم، وانتوا كمان يا حبايبي لو اتحطيتوا في اي موقف صعب لازم يا حبايبي تحسنوا التصرف. لازم تتعودوا تطلعوا وتقروا كتير وتشغلوا مخكم علشان تكونوا ناجحين. شكرا ليك يا احلى اب في الدنيا. شكرا ليك يا بابا يا حبيب قلبي. حبايبي الحلوين، حبوا اخواتكم، اعطفوا على اخواتكم الصغيرين لانهم بيكونوا لسه صغيرين، محتاجين عطفكم يا حبايبي. حبوهم واعطفوا عليهم واوعوا تزعلوهم ابدا ابدا ابدا. قولوا لي بقى عجبكم الفيديو؟ بتحبوا قناة مامتي دكتورة؟ ما تنسوش تعملوا لايك وشير واشتراك يا حلوين علشان قناة مامتي دكتورة بتحبكم كتير كتير. مع الف سلامة.